Maman Habibi. Ah, tu aimes que ça? اما انا عندي لاتاي ديالي اللي امبوسيبل نستغنى عليه سواء الصباح سواء العشيه جو با تري كافي نقدر نشرب قهوه كحله بصح جو بريفير لاتاي مع حاجه حلوه انا جاي بخون دي سيريال وي حناكل دي سيريال مع لاتاي. مساء الخير عليكم. Maman, mets un tout petit peu ici. Je te mets quoi? Je nettoie Tu nettoies quoi? ما فهمتش. la maison parce qu'elle est toute sale. Voilà. زعما pour lui راهو يعاود صبيغه زعما قالك جو نيتوا. Et avec ses fous, des fois يخرج لكم بواحد الخرجات. Mamie, ça c'est un pinceau de maquillage, ماشي pour la peinture. Jade. Hey. Oui, ça c'est pas pour peindre la maison. كيما نخليهش يلعب بالماكياج باسكو ما نحبش. ابري كل وحده حره. مي انا جام با كي يلعب بالماكياج. دونك جاتو دركا خرج عفسه جديده يدير لي بانسو ديالي ما يديرهمش في وجهه ما يديرهم في الحيط زعما راني نسبه. هذا وين غسلت وجهي افيك ان بون جيل نيتوايون جوزت ان تونور دركا جو هيدراتي لا بو تاعي. انا نستعمل هديه مع العشيه واسمها الزبده الملكيه لو بور رويال هضرت لكم عليه لا دانيير فوا. لا تيكستور ديالها بزاف هايله تقدروا ديروها ان بو بارتو في لو كور. انا ندير شويه وجو تابوت برك على وجهي. دونك لي برودوي ارفيا هادوما تلقاوهم ديسپونيبل عند لو كونط اللي حنحط لكم جوست لهنا. انا جي لي روسو من عندها سي ال كي ما في ديكوفرير لا مارك اي جي ادوري. دونك فوالا هاي ليك شي ان تران بارطاجي معاكم تقدروا تكوموندي وعندها ودير لكم توصيل دير لكم كلش يعني تلقاو عندها كامل لاغام. مداريه انا نوريلكم ان برودوي دونك نجي نهضر لكم عليه ايت. واليوم حبيت نبدل شويه عندي دو برودوي دو فون دو تان كومبليتوم ديفيرون. هذا لا تيكستور ديالها ديالو بلوتو ابار وهذا كيف يعني ما عندهمش لا ميم تيكستور. ماسيمو راهو داير حاله بالبكا غو. الوغ ندير لكم نص فيلز ونص انستغرام. سكي فو سافوار سي كو لو فيلز هدايا جايه لا تيكستور ديالو اون موس دونك فوالا فيلفيت ايفيكت وهدايا سا فون دو تان نورمال. يلا نشوفوا لا رايحه نبدا بالفيلز. فوالا هاوليك je le pose في يدي هكا باش تشوفوا مليح. je le tapote شويه et hop sur mon visage. شوفوا ديجا لا تنت راهي شويه فاتحه باسكو انايا برونزيت. يلا دونك نورمالمون يليق لي ان فون دو تان. بارلون دوكا على لي في لي il donne il couvre c'est un fond de teint couvrant. قلت لكم ديجا عليه درت لكم ديجا عليه دركا نجرب برك قدامكم يعني باش تزيدوا vous allez assurer encore plus يعني تشوفوا لو ريزولتا. هنايا كانوا عندي دي روجر من قبل كي درت عند جاد شفتوا يافي دي روجر لهنا ils ont disparu. فوالا هامليك زوج حبيبات لهنايا الحموريه كاع هذيك تغطات. دونك فوالا هاي ليك قلت لكم لو سول بوتي سوسي انا بالنسبه ليا سي لا تانت باسكو ما نحبش نخبي هذاك لي في تاع لو برونزاج. راني برونزي ماذا بيا يكون يعني يكون عندي ان فون دو تان برك اللي عاود يفي غوسورتير هذيك لا كولور هذاك لو برونزاج دوري هذاك. بريف معليش سي با غراف انا غلط في لا تانت سي ما فوت ا موا. بريف دوكا ندوزو الانستغرام. لا تانت اللي استعملتها سي لو نود نيميرو 3. فوالا كاين نود نيميرو 2 انا ما استعملتش لو 2 استعملت 3 استعملت الفونسي. يلا نشوفوا مع بعض باسكو سافا دوني. انا جربته ديجا درت لكم لا بروميير فيديو به باش يفو فو رابلي لا توت بروميير فيديو ديالي روبي روز نورمالمون كانت بهذا لو فون دو تان لو انستغرام. سي فون دو تان اللي محبوب ميم القرعه ديالو اللي بال جايه كوم سوسي بريزونطابل جايه اون فير. لو برودوي الداخل لاباس به سي ان فون دو تان باردون
اللي انا يعجبني بيرسونيلمون. مانيش نشوف بزاف لا ديفيرونس entre les deux. بالك شويه هنايا مي après ça peut être l'éclairage aussi. دونك هذايا سي لو انستاغر، سي هذايا، وهذا الكوتي سي لو روبي روز. مادابيا سي لو فيل تاع روبي روز. دونك مادابيا نتوما دركا تقولوا لي واش رايكم، اسكو فو فاليدي سو كوتي ولا فو فاليدي سو كوتي. راني نستنى في لا ريبونس ديالكم، ودوك انا نعطيكم رايي. اون اتوندون نشوف لو بورسونتاج نعطيكم انا رايي. بالنسبه للفيلز دونك درتو خليتو ان مومون، من بعد جي ابليكي لو انستاغر. راكم تشوفوا لا ديفيرونس، الفرق اللي هنايا في الجبهه. دونك هنايا سي بلو كلير كو هنا. سكو جي بي ماركي سي كو لو فيلز تاكسد شويه، سي كيك شوز دو بيان. بالنسبه ليا انايا سي كيك شوز دو بيان باسكو مقبل كي جلي ابليكي سيتي ترو كلير بارابور لا بو تاعي. من بعداتك نسجم مع لو تان ديالي. دونك لا جو مو تروف سوبر، يعني ميم لا ديفيرونس مع عيني سوا. هذه حاجه الاولى. سكي فو سافوار سي كو لا بلوبار حتى ميم نروحوا لدي مارك رونومي تيل كو ماك اي تو، لي فون دو تان تاعهم يتاكدوا يالو كان شويه. سا سي كونو. دونك كاين حتى دي ميك اب ارتست، انا جيتي ايتوني نهار سمعت كاين هذه لا ميك اب ارتست الكبيره واللي معروفه، و جو بريسي سي با اون اجين دونك جو فيز بيرسون، اني نهدر برك ومشي حاجه ماشي مليحه، يعني هذه فلسفتها وهي حره فيها. هي تقول لك انا كي نجيب مانكا ندير لها ان فون دو تان اللي الدرجه ديالو تكون يعني يكون فاتح على لون البشره، باسكو لو فون دو تان اوتوماتيكمون راهو رايح يتاكسد يالو كان شويه. دونك نطيح في لا ميم كولور كو البشره ديالها، دونك نطيح في لا ميم تانت. هذا اكزامبل عطيته لكم. ابخي انا سانسيرمون نحب توجور يكون يعني لو ميم لا ميم كولور مع البشره ديالي. فوزيت خليتو ان بون مومون ورحت شفت جهدوني واش يسحق، وراني عاودت وليت نحط لكم لو بورسونتاج ونعطيكم رايي. شوفوا ديجا لو انستاغر ما تاكسدش، ينا با لا كولور ديالو ما بوجاتش، ليميت او نشف على او نشف مي ما زغدش، لا كولور قعدت لا ميم. الفيلس تاكسد شويه مي ما ولاش ماش كوم سي كو نسجم لا كولور تاعو، يعني لا كولور انسجمت مع اللون البشره ديالي. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الدوزيام اني حاسه باللي انستاغر il est un peu plus couvrant que le fils malgré que le fils غطالي، مي هدايا ما باش نفهمكم. هدايا يغطي avec douceur، هدايا ما يغطي bien. دونك فوالا هذا بالنسبه للانستاغر وهذا بالنسبه للفيلز. دونك هذا الفيلز il reste naturel. Je sais pas vous arrivez à voir la différence entre les deux. Si c'était pour un maquillage زعما de fête ou la de soirée j'aurais opté pour l'instaغر. علاش؟ باسكو الانستاغر او جاي تاني لانتيسير ندير لو كونتور ان كريم، دونك راهي رايحه تتبدل ديجا لا كولور، حتبدل لا تيكستور، وهذا لا تيكستور ديالو قلت لكم جي سونتي كو شويه ثقيله بارابور لهدايا. D'accord. Donc voilà, si c'était pour un maquillage هكا la journée, un événement في النهار هكا vite fait et tout, un maquillage frais ou glowy هكا j'aurais mis le fils. Donc voilà, j'espère que عجبتكم la comparaison entre les deux fonds. Dites-moi si ça vous intéresse. نولي هكا مرة على مرة ندير لكم une petite revue هكذا comparaison entre deux produits، ولا si jamais تحبوا نجرب لكم un produit ولا تبعتوا لي ونسي كيفاش نديرو، يا aucun problème. دونك ماذا بيا تقولوا لي رايكم. كيما يقول لك هم يضحك هم يبكي كاش ما هيا نضحكوا ولا نندبوا كيما يقولوا العجايز تاع بكري، ولا واش نديرو. لا صافي 5 جوغ لا دانيير فوا طلقوه لنا هذيك الضربه خلاص ذهب ولم يعد كيما يقولوا. والو ما زدناش، شفنا قطره ما جا عمرنا سيترنا قسمه، عمرنا لا سيترن يجي في الليل. اللي عندهم سيترنا سلكو باسكو يتعمر لهم في الليل، اللي ما عندهمش كيما صاحبتي مسكينه انا با سيترن باسكو الفا ديميناجي، قالت لك علاش نشري سيترنا وانا حنرحل. عندها الحق. كل ما تنوض صباح تلقى حلمه، جات تلقى غير لاشاس مسكينه معمره.
هذاك ما كان يحليلهم والله غير فيحليلنا كامل. اون بليس راهو جاي العيد. انا جو مو بوز دي كيسيون دوكا بون انا نروح نجوز العيد عند عجوزتي صافا عندها باشاو. مي الناس كيفاش راح دير بلا ما. والعيد الكبير كامل على بالنا كاين ذبيحه اون بيزون دو بوكو دو، قسما نسيقو، قسما نغسلو، قسما نغسلو الدواره، قسما يعني العيد يلزملو الماء، يلزملو نظافه. on doit utiliser beaucoup d'eau. كيفاش راح نديرو ça je sais pas. دونك الناس كيفاش راح دير. انا قلت لكم بالنسبه ليا الحمد لله ما ابخي ماشي كامل الناس عندها سيترنت، ماشي كامل حتى سيترنت ما يتكفيش يعني صافا سلكو اللي عندهم دي باشاو. مي اللي ما عندوش كيفاش كيما انا ابارتمون ما نقدرش تكون عندي باشاو، عندي سيترنا تاع 500 لتر هذاك واش يقدر يجي في البالكون تاعي. جو فوا با كيفاش بالمحاضرات تشد لي 5 جوغ. مي واش نقول لكم انا نروح ندوش في دارنا، واحد يدوش في دارهم، نتلاقاو في دارهم باش ندوشو واحد البروغرام دراري ندوشو لهم هكا رابيدمون، يندوش فريمون رابيد. جيسبر كو يكونوا دايرين حسابهم للعيد، كو ما تكونش كاينه ازمه تاع ما اليامات العيد. je l'espère de tout cœur parce que c'est très très grave. اذا قعدنا بلا ما في العيد c'est une catastrophe générale et je pense pas que les gens راح يسكتوا parce que là c'est abusé. خلاص on n'en peut plus. انا كيما قلت لكم لا dernière fois درت لكم le programme ديرنا un programme ما يتريسبكتاش c'est grave. on demande juste que ديروا لنا un programme. علاش ما كاش الماء ما كاش مشكل، ديروا لنا ان بروغرام يجي خطره في اليومين، يجي 2 سوايع في النهار، يجي 3 سوايع في النهار، اون سون فو. قيس المقدور يعني قيس مقدوركم معليش. واش عندكم ما ابعتوا لنا.